الآن إلى الرأي العام والمجتمع الدولي إننا بخصوص مجزرة قرية الصفاوية ليلة أمس، إن الاحتلال التركي افتعل ليلة أمس مجزرة يندى لها الجبين، فقد قام بقصف المدنيين بقرية آمنة في بلدة الهيشة، فراح ضحيتها عائلة بأكملها، 3 أطفال ووالدهم ووالدتهم وابنها الآخر في المشافي في جروح خطيرة. فعندما احتلت الأبيض ورأس العين وعفرين دائما كان فاتورة الحرب هي الأطفال والشيوخ والنساء. أضاف إلى سيرته الإجرامية الاحتلال التركي مجزرة الأمس قرية الصفاوية، فهو يقصف المدنيين الآمنين العزل الذين يبعدون ما يقارب 3 إلى 4 كيلومتر عن جبهة الاقتتال. ونربط هذه المجزرة بمجزرة شنغال التي كان داعما لها بشكل مباشر الاحتلال التركي عندما هاجمت داعش شنغال وهجرت اليزيديين من قراهم، فراح ضحيتها الآلاف من قتل وتهجير وسبوا الآلاف من اليزيديات. فهو في هذا التوقيت يضيف إلى سيرته الإجرامية في سيرته سيرة إجرامية أخرى من قتل الأطفال على مدار الاحتلال منذ 2 وأكثر منذ احتلال عفرين. فهو دائما ما يستهدف الآمنين الأطفال والشيوخ والنساء، فهم في بيوتهم آمنين. عندما جلب لنا الاحتلال والمرتزقة، عندما جلب لنا داعش الذين فتح لهم حدوده على مصراعيها ففتكت في الشعب السوري، عندما كانت داعش تعلق الرؤوس وتقتل أطفالنا وتسبي نساءنا، أين كان النظام التركي من كل هذا؟ أين كانوا المرتزقة الذين كان جلهم في صفوف داعش؟ اليوم هم مرتزقة بيد الاحتلال التركي. ماذا فعلت الإدارة الذاتية؟ ماذا فعلت قوات سوريا الديمقراطية؟ إنما ذنبها الوحيد هو تحرير الأراضي لشمال وشرق سوريا، بل وتحرير العالم بأكمله. عندما قصمت ظهر الإرهاب قاتلوا داعش إلى آخر قطرة دم، وراح في سبيلها أكثر من 11 إلى 12 ألف شهيد والعشرات من الجرحى، وتهجير المئات الآلاف من عفرين ومن تل أبيض ومن سريكانيه. وأيضا ندين المجزرة التي حصلت في تركيا، في مدينة في تركيا راح ضحيتها عائلة كردية بأكملها. فهذا دليل صارح وواضح على أن الاحتلال التركي لا يستهدف مكونا بعينه، إنما يستهدف جميع مكونات المنطقة ليتمدد في عقليته العثمانية، محاولا السيطرة واحتلال أجزاء كبيرة من سوريا ومدن أخرى كشمال العراق، ومرتزقته يقاتلون في أغلب المناطق في شمال أفريقيا وحاولوا أيضا خلق فتنة في مصر وفي أغلب الدول العربية. فنحن ننادي المجتمع الدولي أن يقف مع الإدارة الذاتية ويردع مجازر الاحتلال التركي بحق شعبنا وأطفالنا. ما هو ذنبنا تقتل أطفالنا ونساءنا وشيوخنا سوى أننا قاتلنا الإرهاب؟ هذا هو ذنبنا الوحيد. أن تركيا ليس لها رادع، ومع الأسف إنها عضو في حلف الناتو، وهذه إدانة أخرى أيضا لحلف الناتو التي هي عضو فيه. فيجب أيضا، ونحن ندين في ذلك حلف الناتو، يجب أن يوقف وحشية وهمجية الاحتلال التركي في شمال سوريا. وأيضا تركيا هي حلف في مجلس الأمن. أين مجلس الأمن من المجازر التركية في حق شعبنا سوى أننا حررنا العالم من إرهاب داعش في ضمن تحالف دولي أيضا راح ضحيته عشرات الآلاف من الشهداء، وإقامة إدارة مدنية ذاتية ديمقراطية متمثلة بالإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا، وقوات سوريا الديمقراطية المقاتلة الباسلة التي قاتلت الإرهاب وقارعت
أعتى تنظيم إرهابي في المنطقة، الرحمة للشهداء والشفاء العاجل للجرحى والحرية للأسر والمعتقلين، الإدارة الذاتية الديمقراطية، مقاطعة تل أبيض ناحية عين عيسى بلدة الهيشة.